الطوموبيل ديال l'occasion. وقع لي معاه واحد الموقف وبغيت نشاركو معاكم. ناوي ان شاء الله في هذه الليلة هذه بكري شي شوية ان شاء الله غادي نخرج، وانا جالس كنقلب فيها، يعني كن vérifier عادي بوحدي. من بعد ما خديتها من l'occasion غادي نلقى واحد الحاجة اللي استفزاتني ديال بصح، واللي حتى نتوما ولا اي واحد غادي يستفزو ما غاديش يعجبو الحال، وهو واحد الميكرو اللي لقيتو مخبي هنا. ها هو. Ah oui، والله الا عنده الصح، micro-cravate. donc شنو هاد مول l'occasion شنو بغى يصنع؟ ما عرفتش. normalement كيكون هاد 208، ما عرفتش هاد الدراري واش فيها ال micro intégré لداخل ما فيهاش، وغالبا الميكرو كيكون المهم كاين des voitures اللي وجدات كيكونوا في ال plafond الفوق، كيكون في ال toit الفوق كيكون واحد الميكرو كيمشي بحال هكا، ما كيكونش micro-cravate ديال انا $1 ولا هذا، راه micro-cravate راه لاصق يمكن بالكابل هذا. شوف الطريقة باش ملصقينو، حاطينو فين؟ حاطينو تحت ال volant. donc شنو نقول لكم صحاب l'occasion، راه هادشي خطير جدا، راه غير ال GPS راه كافي اخويا. GPS سوا كيكون ال GPS تا هو intégré لداخل، ولا دير mini GPS كتلصقو بشي بلاصة السو و l'auto غادي تعرفها فين ما مشات. ولكن les micros باش تسمع الهضرة تاع عباد الله، ما ولا كانوا هو مرتو غاديين ويهضروا في شي مواضيع ما عرفت حساسة ولا مواضيع جنسية ولا مواضيع تهم العائلة ديالهم ولا مواضيع سرية، واش تتصنت عليهم اصاحبي؟ ميكرو. والله العظيم شوف شوف ها هو داير بال scotch و micro-cravate، ها bizarre والله العظيم الا bizarre هادشي. ملصق بطريقة خشي لتحت باش ما يبانش تحت من ال volant. هذا المنظر اللي صراحة قبيح بزاف، ما حتى حد ما يقبل هادشي، لانه تكون هادشي يعني خصوصية وتحط هادشي في الطوموبيل. ها انتم الطوموبيل واحد غادي هو وعائلته، هو ومراته، كل واحد حر في راسو انه يجبد اي هضره بغاها في الاخير. voilà كيما ما منحقش داك، المهم للاسف يلقى ميكرو، لقى واحد اخر. donc حنا عارفين بلي راه كاين السرقة بزاف، وصحاب l'occasion دايما كاين اللي كيديرهم للوطن، واخا بالقانون واخا بال contrat واخا بالشاك وكذا وهادي، وكيمشي كيديو لكم الوطن، كاين بزاف ديال الامور. ولكن micro GPS زيد خد دير حتى الكاميرا، او فين غادي حبيبي؟ يمكن هو عنده fantasme ولا مريض بشي حاجة ولا شاد داكشي وكاس كيسجل. صراحة موقف التحدي ما غادي نبغيه ليه. وهذا الفيديو هذا بغيتو يبقى من كدليل على حسب السيد اللي خديتها من عنده ان شاء الله، باش هكا نشوف كيفاش غادي نطبق معاه المسالة القانونية. وفيديو عاود للناس اللي هما تما كياخذوا الطوموبيلات ديال l'occasion، ردوا البال ديالك، ردوا بالكم من هادشي اللي كيوقع. الطوموبيل ديال l'occasion وقع لي معاه.